بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. أخبرنا فضيلة الشيخ عبد الرحمن المنبوري حفظه الله وأكرمكم في الدارين. وقال: حدثنا الشيخ نبي أحمد خاها، وحدثنا الشيخ عبد الحق العظمي عن فضيلة الشيخ شيخ الإسلام حسين أحمد المدني، عن فضيلة الشيخ الهند محمود الحسن الديوبندي، عن الشيخين الجليلين الكريمين، عن الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتي، والشيخ العلامة الفقيه الأصيل رشيد أحمد الجلجوني، وهما يرويانه عن العارف بن أبي الشيخ عبد الغني المجدد، عن الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي، عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي، عن العارف بالله الشيخ ولي بن أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي. قال: أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي. قال: قرأت على الشيخ أحمد بن محمد القشاشي. قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي. قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد الأنصاري. قال: قرأت على الشيخ حافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج الدين الحسين الزبيدي عن الشيخ عبد الأول الهروي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا أحمد بن أشهب قال: حدثنا محمد بن خزيم عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله